خرفان زربان. جاتني الطلبيه لاوروبا ديال السبرتيله، وقلت ندخل ال site ديال الارسال باش نصيفطها. دخلت وانا نلقى البوسطه العادية انها تاخذ من بين جوج حتى ثلاثة ديال السيمانات، وهاد جوج ثلاثة السيمانات بانت لي انا كثيره، وانا نقول يا صبر ندخل DHL ونشوف شحال غادي باش غادي يطلعوا لي الثمن. قلت DHL يقول لي 321 دولار. لا، وانا نقول ما يمكنش، ما يمكنش، حيت كيفاش يديروا هاد الناس اللي كيغادي يصيفطوا بال DHL و UPS و FedEx تاق تيصيفطوا؟ ما يمكن، خاص يكون شي قلب تمايا. المهم بقيت هاد السيمانة هادي كامل وانا تنقلب، وانا نلقى القلب، لقيت القلب هو في هذا ال site هذا. دابا هذا هو الثمن، 202 هي اللي غادي تخلص الا عمرتي مع DHL direct، وهذا هو الثمن اللي غادي تخلص مع هذا ال site هذا اللي غنخليه لكم في ال story الجايه. نفس العبار، نفس الكيلوات، نفس كل شيء، والثمن فرق كبير. هذا ال site هذا سميتو ShipStation، غادي نخليه لكم هنايا. خصك دير معاهم l'abonnement 10 دولار للشهر، ولكن شهر تيعطيك 50 طلبيه. انت تقدر دير معاهم شهر، تبيع و annuler حتى يكون عندك طلبيات اخرين وعاوتاني تقيد معاهم. هادي وحده. جوج، هذا بعدا مجرب 100%، خدم الناس صحاب les commerces هنا في ميريكان. ثلاثة، الا كان خدام في المغرب غادي تكون حلوة شي واحد يجربو. أربعة، هادشي ماشي إشهار بتاتا، أنا غير فرحت بأنني لقيت الحل وأنا ن partager معكم. هادو راه من دوك القوالب اللي شي وحدين تيديروا وما تتعرف كيفاش داروا ليها. راه تتلقى بحال انا تن demander شي تخربيقها وتتحل عينيك وتتسدها، تتلقاها حداك ب DHL وب UPS، تقول واه كيفاش داروا ليها؟ هذا الحل اللي لقيت انا في هاد السيمانة ديال البحث. صونيت ل DHL، صونيت ل UPS، صونيت ل FedEx، كلهم تيقولوا لي خصك دير معنا، تقيد معنا ال business وتا تا تا تا, تا وتبقى تصيفط معاهم بزاف باش ينقصوا لك الثمن. انا تنقول لهم لا، انا نقصوا لي الثمن دابا باش تزعموني نبقى معاكم، ولكن ما خدماتش. مع عدد DHL قال لك راه كاينه واحد ال promotion ديال شي 66% ولا شي حاجة بحال هكا صحاب les commerces، خصك حتى هي تقيد وما عرفت شحال من شي حاجة خصك دير. المهم هادشي اللي بغى يمشي يقلب فيه DHL يهضر معاهم.